لا إله إلا الله. والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا.
أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبه فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة بس ما يتمكن فك رقبه فك رقبه فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة فك رقبه فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر
وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة أو مسكينا ذا متربة. فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا والذين كفروا بآياتنا والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قد أفلح من زكاها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها والسماء وما بنيها
والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها والسماء وما بنيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا يخاف عقباها فكذبوه فعقروها
فكذبوه فعقروها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها لا يخاف عقباها. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. अल्लाहु अकबर। बात कर रहे हैं बच्चे, बात ना करो, इधर देखो, खामोश रहो, आगे होकर बैठ जाओ, आगे मिल जाओ।
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه. فأما من ثقلت موازينه فهو في
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم.